Bonjour، جمعة مباركة. راني نطيب في الرشتة، نحي يدك ناجي. عندي بزاف ما طيبتش، يعني نطيب في الرشتة. الله الله. انا قلبي عشق وهي العشقة الثانية، الاسطورة تاع قلبي يكونك هانية، يندبسك غي ساعة وتسقام لي غار. يعني نسافر وعشقك تسيب الرواح، نبغى نعيش ماضي انا يا دفا، وتقعدي غير زيا عندي الشوا، وإذا مرت الليلة انت هي دواء. أنا مسافر وعشقك تسيب الرواح. مساء الخير حبيباتي، حبيت نوري لكم واش خدموا لي service تاع rangement مايا كلين. Voilà واش داروا لي، عطيت لهم استكلفوا لي بحوايجي، خباو لي كاع حوايج تاع الصيف، جبدوا لي غير الحوايج اللي نسحقهم، طواوهم لي، داروا لي dressing ديالي، ستفوا لي كل حاجة في بلاصتها كيما راكم تشوفوا الخدمة ديالهم كيفاش. تاني داروا لي les sacs اللي نستعملهم بزاف، les sacs اللي ما نستعملهمش بزاف خباوهم لي، les vestes، les manteaux كيف كيف. وتاني داروا لي ال rangement تاع la cuisine ديالي، ستفوا لي كل حاجة في بلاصتها. Bon la cuisine تاعي راهي مازال ما جابوليش promoteur، مازال ما جابلناش ال four وبزاف حاجات يخصو، mais اني نوري لكم كيفاش داروا لي ال rangement تاع la cuisine ديالي كيما راكم تشوفوا. ستفوا لي كل حاجة في بلاصتها باش هكا كي نجي حنحوس على عفسه ولا نجي حنستعمل حاجة نلقاها facilement. نكونسيكم بهم البنات، groupe بزاف confiance، بزاف ناس ملاح. دوك نخلي لكم هنا الانستغرام ديالهم، تواصلوا معاهم، يديروا لكم déplacement، surtout النساء اللي رايحين يتزوجوا ولا النساء اللي رايحين يرحلوا ولا راهم رايحين يصوفيوكم وينقصوا عليكم 100 حاجة. Voilà دوك نطاقي لكم هنا الانستغرام ديالهم وقعدوا معاهم en contact. L'équipe كيما تعرفوا بزاف حاجات في la cuisine ديالي جايبتهم من عند دار البهجة، toujours fidèle دار البهجة. والمرة هذه حبيت نهضر لكم على هاد المقله، مازال ما استعملتهاش، عندهم بزاف من اللي بعثوها لي، mais انا مازال كاع ما حليتهاش. تجي double face، دوك نفتحها ونوري لكم كيفاش جاية. هاي ليك المقله ديالي، شوفوا شحال شابه، ويجي ليا كاش واحد ونعطيه بها للوجه. انا يقصر باش برك تضحكوا هذا ما كان. شوفوها شحال شابه، ما تلصق ما والو. ها هي فيها deux faces، قلي وقلب هكا، قلي وقلب، قلي وقلب. لا غالب ما عنديش دوك واش نقلي ونقلب. غدوه ان شاء الله كي نقضي راني نستعملها معكم ونزيد نوري لكم كيفاش. Mais عجبتني بزاف les sacs شحال جو هايلين. وكاين بزاف les instagrameuses استعملوها، داروا معاهم collaboration وعجبتني ال résultat فيها. دخلوا la page تشوفوا. فهمتوني البنات؟ غدوه ان شاء الله نسيي فيها ستاك ولا سكالوب ولا كاش حاجة ونستعملها معاكم باش تشوفوا ال résultat تاعها كيفاش. وما تقدروا ماشي غير هاد العفايس، تقدروا تستعملوا فيها بزاف حاجات كيما الصبروه، هاي ليك frites omelette، البوراك. شوفوا façon غدوه ان شاء الله راني نستعملها معاكم. فهمتوني البنات؟ غدوه ان شاء الله نسيي فيها ستاك ولا سكالوب ولا كاش حاجة ونستعملها معاكم باش تشوفوا ال résultat تاعها كيفاش. وما تقدروا ماشي غير هاد العفايس، تقدروا تستعملوا فيها بزاف حاجات كيما الصبروه، هاي ليك frites omelette، البوراك. شوفوا façon غدوه ان شاء الله راني نستعملها معاكم. البنات حبيت نهضر لكم على هاجر اللي وقفت بزاف معانا في يناير. هي اللي دارت لنا la déco تاع la salle، هي اللي دارت la déco تاع يناير وماشطه en plus. سماتيك ما ديرش غير la déco، ماشطه وعندها كاع des accessoires، عندها كاع القعدات، دير déplacement، عندها بزاف حاجات البنات، surtout les نساء راهم رايحين يتزوجوا. دوك نخلي لكم هنا la page ديالها. انسانه ما شاء الله، و c'est la deuxième fois نتعامل معاها، وان شاء الله ماشي la dernière fois. تاني كاينه واحد la boutique عطاتني، ما حبش تخلص عليا كي رحت نشري هاد la tenue وعطاتها لي cadeau، mais وشنو تبحر لي انستغرام ديالها. سما اذا راكي تشوفي فيا اختي تعيشي بعتي لي انستغرام تاعك باش نطاقيك ونقول لك merci، parce que la tenue بزاف عجبتهم. Les abonnés جدد راهم يسقسوا فيا علاش رحلتي. كنت حنرحل الشهر اللي فات ومن بعد ما كتبت ليش، ما التعطيله والوقت والخدمة وبزاف امورات وزيد المشاكل اللي صراو، mais رحلت retard، mais معليش كيف كيف. المهم راني فرحانة وعجبني الحال، هذاك هو l'essentiel.